السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الفيديو إن شاء الله غنشوفو يعني لا ديفيرونس أونتر لو إن إس و بي تي سي. لا تمبيراتور هي هاد ترانسميتور. كاينة جوج أنواع، كاين إن تي إس لي هي هادي 2.0 دايرة بحال هكا، وكاينة بي تي إس 945. هادي 2.2 وهادي 945 دايرة بحال هكا. 945 999 40 يعني سميتها هنا في الشيمة بحال هكا. هاد الشيمة ديالها ديال ان تي اس، ديال هادي ديال هاد ان تي اس. فين ان تي اس؟ هي هادي الشيمة ديالها، هي هادي. هنا عندك البليس، عندك الموا ديال 5 فولت غيمشي او 12 فولت غيمشي الريزيستونس بحال هكا، ومن الريزيستونس غيمشي الريزيستونس ديال 22 اوم، 222 اوم، وغيجي الليد المصباح، ومن هنا غيمشي الكوليكتور، ومن هنا من هاد الرجل هادي غيمشي لهاد ان تي اس الرجل ديال هادي، ومن هنا غيمشي ريزيستونس 1 كيلو اوم. من هنا باش لاباز، ومن هنايا هادي شدات هنا ما بين لاباز وما بين هاد الريزيستونس والريزيستونس الاخرى 1 كيلو اوم. والبليس غيجي من هنايا غيمشي لهاد ان تي اس الرجل ديال هاد هادي البليس ديالها، وغيمشي من هنا الايميتور. شتيها كله بليس. هنا كذلك بي تي سي هادي ترانسميتور بليس ديال 5 فولت 12 فولت غيمشي لهنايا غيدخل ليها، شرا العكس ديالها. شتيها كيفاش كتبرونشا؟ ومن هنا غيمشي للريزيستونس 220 اوم. من هنا غيمشي لهاد الليد، ومن هنا الكوليكتور، ومن الرجل ديال من هنا الكوليكتور. دابا الرجل ديال هاد سميتها من هنا الموا غيجي ريزيستونس 1 كيلو اوم، ومن هنا غيمشي للرجل ديال الموا ديال هاد الترانسميتور ان تي اس، ومن هنا الريزيستونس 1 كيلو اوم. من هنا لاباز، ومن هنايا من الريزيستونس، من هنايا هانت من الريزيستونس هنا الرجل ديالها غيمشي للإيميتور. يعني هنا هادي عكس هادي. هنا اش كيكتب هنا لو ان تي اس لا تمبيراتور موان rétif pour laquelle elle doit démarrer. J'allume maintenant, je vais alimenter le feu qui fait 5 volts. On observe qu'elle commence à s'allumer, augmente la température laquelle la valeur résistée dans notre terme il a été réduite de TS, mais dans le, je l'ai pas. دابا الفرق ديال هادو شنو هو؟ بي تي اس ريزيست au feu et la LED s'allume et continue sur elle le feu. La LED s'éteint, il faut attendre un moment pour lui donner la température. يعني شنو هي هادي؟ بي تي اس. فين بي تي اس؟ هي هادي العكس ديال الاخرى. لاحظوا هنا الشيمه ديالها كيدير بي تي اس. هي هادي بي تي اس. بي تي اس هي هادي. ملي كتعطيه العافيه خاصك تحيد عليها. لا بغيتي كتعطيها تشعل، ولكن بقيتي كتعطيها العافيه كتطفى. ان تي اس هادي فونتون reçoit le feu tout de suite. لا ليد ساليم. الا عطيتي هاد العافيه وحيدتي كتبقى شاعله البوله، يجي تساليمو ان مومون لا ليد سيتان، كتبقى واحد تبقى شحال. هذا هو الفرق بيناتهم. يعني هنا الفرق بيناتهم حتى في الشيمه. لاحظوا هنايا الموا فين مشى للريزيستونس، مشى للريزيستونس الثانيه، مشى للداخل الرجل ديال الريزيستونس، ومشى الرجل ديال الريزيستونس هنا 1 كيلو اوم، واحد 220 اوم، ومشى لا ليد يعني الموا. ومن هنا خرج عاوتاني مشى للرجل ديالها ديال سميتو، مشى للريزيستونس هادي، والريزيستونس الاخرى مشى لاباز. والبليس هو هذا، نسيت هذا البليس هنا ديالها هو هذا. البليس ديالها هو زائد، ها هو يجي من هنا غيمشي للرجل الاولى، ومن هنا غيمشي للإيميتور. العكس ديال هاد بي تي سي. شو لاحظوا هنا البليس ديالها فين مشى للرجل ديالها، مشى للريزيستونس 220 اوم، مشى لليد، ومن هنا ليد مشى للكوليكتور. ولكن هنا المواه شوف فين مشى،
جا الريزيستونس 1 كيلو اوم، من هنا الريزيستونس 1 كيلو اوم، مشى للرجل ديالها المون ديالها، مشى الريزيستونس ديال 1 كيلو اوم، ومشى لاباز، من هنا مشى لإيميتور، يعني العكس ديال هادي. الفرق بيناتهم هو ان هادي بي تي سي عطيتي ليها العافية كتبقى شاعلة، ولكن عطيتي العافية كتطفى، عطيتي الشاشة ديال العافية. هادي ان تي اس اللي عطيتي العافية وبعدتي غتبقى شاعلة واحد المدة كتطفى راسها. هذا هو الفرق بيناتهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.